أهلا وسهلا بحضراتكم. يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة. تمام. نحاول نظبط الإعدادات. الصوت واضح؟ الصوت واضح يا جماعة؟ تمام. طيب، أهلا وسهلا دكتور ملهم، دكتورة سارة، ازيك دكتورة زهراء؟ لعلكم تكونوا بخير وصحة وسعادة. آه يعني كل أسبوع وأنتم طيبين، وميعادنا الثابت واللقاء الثابت إن شاء الله إن أحيانا الله هو يوم الاثنين من كل أسبوع. في الحقيقة بجتهد قدر المستطاع أكون مع حضراتكم كل يوم اثنين، وبعتبر إن ده يعني حاجة زي لقاء كده مقدس، يعني إنه لازم يوم الاثنين الساعة 10 أو 10 ونص لازم أكون مع حضراتكم. النهاردة كان مقدر لينا اجتماع للجنة العلمية للأقصر ديرما علشان نحط الرتوش الأخيرة في الجدول العلمي. وسبحان الله حبيت أو خفت إنه يكون في تضاد ما بين ميعاد الاجتماع والويبينار الأسبوعي دهوت. فعلشان كده بعت لحضراتكم على الجروب إنه احتمال، يعني في البداية قلت طب هلغيه، بعدين قلت لا أنا مش هلغيه، أنا متعود يوم الاثنين أكون معاكم، فعلى الأقل نكون متواجدين. يعني حتى لو هو اجتماع روتيني او اجتماع للجنة العلمية وبتاع، فاشغل الويبينار واحنا قاعدين. لكن الحمد لله بفضل الله خلصنا الاجتماع وقدرنا ان انا اكون في بيتي هنا علشان نبتدي الويبينار زي كل مرة. فالحمد لله ده من فضل ربنا علينا، ونبتدي الويبينار الريجولر بتاعنا. طبعا الصورة دي ورايا اهي، أنا معلقها النهارده. اخواتي وحبايبي واعزائي دكتور ماجد الشيخ والدكتور احمد قدح. في الحقيقه الناس دي في ظهري في كل حاجه في الاقصر ديرما، هم عماد الاقصر ديرما. وكان الاجتماع مع الساده المحترمين دول وغيرهم من اساتذتنا لوضع الرتوش الاخيره للاكتيفيتيز العلميه اللي جايه ان شاء الله. انا مش هعلن عليها على الويبينار، غير اني هقول رتوش سريعة قبل ما نبتدي في المحاضرة. احنا ان شاء الله بفضل الله عندنا بري كونجرس هنعمله لزملائنا في الصعيد ان شاء الرحمن. هيبقى بري كونجرس قبل الاقصر ديرما، هيبقى يوم كامل كلينيكال ديرماتولوجي من 9 صباحا ل 9 مساء. والبقاء للأقوى، البقاء للأقوى اللي يستمر للآخر. طبعا ده غير أعمال المؤتمر اللي هتتم في خلال أو على مدار 3 أيام 10 و11 و12 إن شاء الرحمن فبراير في مدينة الأقصر. البرنامج هينزل قريب جدا. احنا كنا في الفاين تيونينج يعني. هيبقى في سبيكرز انترناشونال، وهيبقى في سبيكرز من مصر، واعتقد اقوى المتحدثين في مصر ان شاء الله هيكونوا في الاقصر ديرما. مش عايز اقول اسماء علشان ما انساش حد، لكن هو كل الساده الاساتذه المخضرمين في هذه البلد كلهم موجودين ان شاء الله في مؤتمر الاقصر باذن الله. طبعا ما نسيناش القاهره والقاهريين، ففي بري كونجرس خفيف شويه كده على الكلينيكال، عفوا على الاوفيس بروسيدرز، هيتعمل في الان تي اي في القاهره يوم 27 يناير ان لم تخن الذاكره، ويوم 28 يناير اللي هو الخميس والجمعه اللي جايين دول اللي بعدهم. مش عارف على الكالندر 26 او 27 يناير، انا مش متذكر يعني. وده هيبقى اوفيس بروسيدرز، وهيبقى بمثابه بري كونجرس بس في كايرو يعني. فده اللي هو الايه، الخطه، وده الخطه العامه. طيب نبتدي بقى محاضرتنا النهارده ونقول بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد
وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. زي ما أنا معود حضراتكم، إحنا مكملين في الكلينيكال شوية. الكلينيكال اللي بنشوفه كل يوم، الكلينيكال اللي أتعشم وأتمنى وأرجو من الله إن إحنا نمارسه كل يوم. فبحاول أجيب من الحالات حاجة كده وأعرضها قدام حضراتكم ونشوف مشينا فيها إزاي ونبني عليها أساس علمي ينفعنا كلنا، ينفعنا كلنا. طيب، عايزين هدية زي الويبينار اللي فات لحضور الأقصر. كان في حد فاز معانا على فكرة، كان في حد فاز معانا وبعتت لي اسمها وتقريبا بياناتها على الخاص. طيب وماله، نعمل النهارده حد يفوز، مفيش مشكلة، واهلا بيكم، اهلا بيكم. ماشي ماشي يا دكتورة رشا. طيب دي كيس وهنعرضها واشوف احنا عملنا فيها ايه ونبني عليها شغل علمي بقى وشغل ساينتفك. دي مدام 48 سنة جات لي العيادة بليجن في السنتر ان هير فيس زي ما انتم شايفين كده، والليجن بقاله سنتين، لا بيكبر ولا بيصغر، ده الهيستوري اللي اخدته منها. طيب هنعمل ايه؟ الصورة واضحة جدا وبتنطق جدا، لكن هل على المستوى ده من النظر والمستوى ده من العدسة، أو حتى لو عدسة مكبرة، هل هقدر أجزم بالتشخيص ولا ممكن يجي في بالي احتمالات تشخيصية؟ يعني أكيد I will think in a clinical differential diagnosis but I cannot confirm by clinical examination. يعني I think it's impossible. فهنحتاج درموسكوبي. طيب أنا جبت لحضرتك الدرموسكوبي بتاع الحالة دي، هل حد يقدر يكستراكت داتا من الدرموسكوبيك بيكتشر دي؟ هو شايف ايه كداتا قبل ما يقول لي تشخيص؟ انا مش عايز تشخيص. زي ما انت في كلينيكال بتوصفه وقد يكون في كذا وكذا وكذا، في ناس بتشوف ده تقول لك اه ده انا شايف كذا شايف كذا وشايف كذا، فده موست بروبابلي يمشي مع كذا. فاكتر حاجه لفتت نظر الناس هو الاربرايزنج بلاد فيزلز. ماشي، وايه تاني؟ وفي ناس قالت لك كله اربرايزنج بلاد فيزلز. طب وايه تاني يا جماعه؟ ماشي، في بلاد فيزلز. في ناس بتقول بلو ويل، في ناس بدات تقول مالجنانت ميلانومز، الناس تقول هايبر بيجمنتيشن. ده مش ترم، هايبر بيجمنتيشن ده كلينيكال ترم، لكن بالدرموسكوبي له اللغه بتاعته. يعني جراي وايت اريا، ايوه شاطر اللي قال جراي وايت اريا، اهو السهم ماشي عليها، دي وايتش وهنا جرايش وايتش اريز. في ناس بتقول لك في المابل ليف، اهو هو عايز يقول التفرعات الشجريه اللي انا بشاور عليها بالسهم دي موجوده وعايز يقول كده. في واحد يقول لي السبوك ويل يا دكتور، الاجزاء دي كده السبوك ويل، السبوك ويل اللي هي حته سودة في النص وطالع منها تفرعات. والاهم ان في البلو جلوبيولز اللي هي الكبيره دي، وفي اللي هو الدوتس البلو دوتس اللي هي دي، او البلوش او الجرايش بلوش دوتس، في دوتس وفي جلوبيولز كبيره وصغننه. اعتقد اللي احنا بنقوله، التوصيفات اللي احنا بنقولها دي هتمشي مع this is equal what BCC، صح كده؟ طيب الراجل او الست، انا ما اعرفش اللي كتب هنا اهو، كتب المالجنانت ميلانوما، ده راجل له حق ولا ملوش حق؟ يعني لو هو شافها وقال والله انا اشك في مالجنانت ميلانوما، ده عنده حق ولا ناكله ونقول له انت بتقول ازاي؟ انا اتصور انه عنده حق جدا، وده راجل شاطر جدا، ده هو مايندد بالميلانوما وعارف ان في حاجه اسمها 7 بوينت تشيك ليست، وان من ضمنها الاربرايزد او الاربرايزنج بلاد فيزلز، ومن ضمنها الابنورمال بيجمنتيشن، ان البيجمنتيشن يبقى مش هوموجينوس، البريفري في حاجات والسنتر في حاجه اسمها ريجريشن ستراكشر. تصدقوا ان ممكن شويه، نقدر نقول شويه، تلاقي الساينز دي في المنظر ده. لكن انت عشان شاطر ومتمرس اكتر شايف البلوش
جراي جلوبيولز والبلويش جراي دوتس، وشايف السبوك ويلز، وشايف الاش ليف درموسكوبيك فيتشر، وشايف ده، فمربط ده مع بعضه، فقلت بي سي سي. لكن لو انت مش شاطر في الدرموسكوبي ولسه بتحبو ولسه بتتعلم، فلو جيت قلت لي على الحاله دي والله مالجنت ميلانوما، مش هنط في كرشك ومش هعضك واقول لك طب والله شاطر، على الاقل انت مايندد بوجود الابنورمال بلاد فيزلز وبالابنورمال بيجمنتيشن انه may point to ميلانوما. هو مش وضعنا ومش حالتنا عشان ما حدش بس يقول ان دي ميلانوما، خالص دي بي سي سي فعلا. قد لا تحتاج لبيوبسي، يعني من كتر ما المنظر تيبيكال ديرموسكوبيك فيتشر هي مش محتاجة. وعلشان كده في الممارسات الجديدة في هذا الأمر إن أنا استنادا على الدرموسكوبي اللي أنا شايفه ده أقدر أعمل ريبورت وأروح أقول للبلاستيك سيرجن بليز فور اكسجن، وإن دي حالة بي سي سي وأعمل لها اكسجن، اتس درموسكوبي اوف بي سي سي. مش لازم اخد لها بايوبسي الاول وبعدين اعمل له باثولوجيكال ريبورت واقول له ده دي اصلها بي سي سي فشيلها بسيفتي مارجن. انا من البدايه هقول له دي بي سي سي وشيلها بسيفتي مارجن ارجوك، او اعملها الموز مايكروجرافيك سيرجري على ضمانتي دي بي سي سي. هل متخيل ان التول الصغيره زي الدرموسكوب توصلنا لكده؟ اه وصلنا لكده بالفعل. الصوره بتنطق، ده ده بي سي سي قولا واحدا. طب وانت جايب الثقه دي منين؟ اصل انا بدات ادرس البي سي سي والدرموسكوبي بتاعها كويس، وشفت حاله واثنين وثلاثه وتمرست عليهم، ومع الاختلاف الاكلينيكي في اختلاف درموسكوبي وفي اختلاف باثولوجي. يعني احنا عندنا نوديولو السراتيف بي سي سي، ده الدرموسكوبي بتاعها بيبقى شكل، وفي السوبرفيشال بي سي سي ده الدرموسكوبي بتاعها ممكن يبقى شكل مختلف، وفي طبعا انواع كلينيكال مختلفه، فبالتالي الدرموسكوبي هيكورليت مع الباثولوجي اللي هو اكيد في سنه اختلاف. دايما بقول الدرموسكوبي ده افهمه 3 دي رجاء. 3 دي انت راجل متخيل البي سي سي دي عامله ازاي، ومتخيل الباثولوجي بتاعها عباره عن ايه، وعباره ان في نستنج موجود من البيزل سيل لايرز موجوده، بلاش كلمه نستنج دي، داون جروث من الكيراتينوسايتس ونزلت في الديرمس وعملت بيزالويد كولكشنز وفي ارتفاكت، والبيزالويد كولكشنز دي موجوده في الديرمس، فبالتالي في تندال افكت لما اشوفه بصريا هشوف البيجمنت ده على لون ازرق وقصه كده. طيب الاختصارات والكلام، لا لا لا، بص انسى اللي فات وركز معايا في اللي جاي. يعني اللي فات والكلام اللي قلناه ده لمن درس البي سي سي ودرس الدرموسكوبي، اللي هو نقدر نقول السينيور اللي بيحضر معانا دلوقتي. لكن الناس الجونيورز ابدأ بقى معايا من اللحظة دي. البي سي سي دي one of the most common skin cancers worldwide. يعني انت ممكن تشوف مثلا 6 7 8 حالات بي سي سي عقبال ما تشوف حاله سكويموس سيل كارسينوم، 6 7 8 حالات بي وهكذا. فهي اكثر شيوعا وبنشوفها اكتر، وعلى فكره بتقعد فتره زمنيه اطول لان ملهاش مورتاليتي، هي لها موربيديتي، يعني بتشتغل على التيشوز وبتدستراكت وبتبوظ الدنيا، لكن مش هتموت المريض زي حاجات تانية زي الميلانومز او زي السكواماس سيل كارسينوما، وبناء عليه بنشوفها كتير. طيب ده الكارتونايزد ايمج بتاعت الدرموسكوبي بتاع البي سي سي. طيب انا ممكن اشوفها فيها ألسريشن واشوفها كألسر، فبالتالي المنظر الفوقاني ده بيميمك ان في ألسر موجود وفي بلاد فيزلز كتيره وفي الوايتش ستراكشرز دي. ممكن تشوف المنظر ده فين؟ في الألسراتيف بي سي سي، الرودنت ألسر، ما انت ممكن تشوفها كده. طب ولو جت بدري زي الحاله اللي انا لسه عارضها ولسه نوديول صغيره، هتشوف بقى المنظر ده اللي احنا عرضناه من شويه. فالناس اللي بتسأل على الترمينولوجي تقول لك ايه الاختصارات اللي انت بتقولها دي؟ واحده واحده. احنا شفنا الاوفويد
البلوش جراي اوفويد نيستنج دي ودي شفنا كور زرقاء او زرقاء رمادي، دي شفناها. ممكن تشوف ألسر صغيرة في النص، لأنه كلينيكالي بنسميها نوديولو ألسرتيف، فممكن تبقى نوديول وفي النص حتة ألسراية صغننة وتكبر وتعمل رودنت ألسر بعد كده، أو وات ايفر يعني. في الليف لايك ارياز. ايه الليف لايك ارياز دي؟ دي كلها اكستنشنز من البي سي سي، بس بتتشاف على هيئة ايه؟ شجرة، ورقة شجرة، ورقة شجرة. ورقة الشجرة ليها تفرعات لا مركزية، يعني تحس ان التفرعات طالعه كده زي ما هنشوف كمان شويه. طيب ولو في تفرعات مركزيه، مركزيه يعني ايه؟ يعني في سنتر كده وتفرعات حواليه، والسنتر ده غامق والتفرعات لونها افتح شويه، دي اللي هو اسمه سبوك ويلز، اللي هي المناظر دي. سبوك ويل اللي هو زي عجله الكاريتا كده، في سنتر وفي حاجات طالعه منها، او زي عجله البسكليت، سبوك ويل. لكن الاش ليف هو سنترلس، السنتر زي البريفري، وهو تفرعات بنفس درجة اللون طرفيا زي في النص. وطبعا البلاد فيزلز اللي هو وجوده بيدينوت ان في ابنورماليتي في التيشو، ايزر دي بي سي سي ولا ميلانوما. عشان كده الناس اللي قالت ميلانوما مش هنعض فيهم يعني. الوايتش ستراندز والجريش ستراندز دي بتدينوت الفايبروزس، او اللي ممكن او الريجريشن اللي ممكن يحصل في النقطة دي. لانه خلي بالك، وانس في ابنورماليتي في الكيراتينوسايتس، انت ممكن يبقى في انفلاماتوري انفلتريت موجود، وفي تغيرات في التيشوز كباثولوجي، لان ده ابنورمال سيل، فممكن يبقى اسوشيتد مع انفلاماتوري سيلز، وده ممكن جدا بالذات في الايرلي ستيجز يعني. طيب انا بتكلم بسرعه ولا ببطء ولا الناس مش فاهمه حاجه؟ يعني مهمه قوي في اللحظه دي، مهمه قوي الترمينولوجي اللي احنا قلناه في البدايه اللي لخبط ناس جدا، بنحاول نشرحه دلوقتي وهنشرحه لسه. احنا ما بنشرحش برضه، احنا بندي بس اوفرول. طيب بص كده، ايه اللارج بلو؟ لارج بلو جراي اوفويد نست، ادي العنوان، اللي هي الكور الزرقاء المدوره او المكوره اللي انت بتشوفها دي. عباره عن ايه؟ ده النستنج. النستنج يعني ايه؟ ما هو بالباثولوجي البي سي سي انت عندك في طبقات للجلد، في بيزل سيل لاير، وفي سباينال سيل لاير، وفي الجرانيولار، وفي الستراتم كورنيوم. البيزل سيل لاير بيحصل لها داون وورد جروث، بيحصل لها جروث جوه الابيديرم، بتغطس جوه الابيديرمس وتنمو. فممكن تنمو وتفك، تفك تنزل لتحت، يعني تغطس جوه الدرمس شويه، فهتعمل نستنج، هتلف حوالين نفسها وتعمل البيزالويد كوليكشن اوف بيزالويد سيلز. لما تكولكت مع نفسها وجواها خلايا ميلانوسايتس اكيد اسوشيتد، والميلانوسايتس بتطلع بيجمنت، والكيراتينوسايتس دي هتاخد البيجمنت، فهتبدا تبقى بيجمنتد كيراتينوسايت، او بيجمنتد، بلاش كيراتينوسايتس دي، بيجمنتد بيزل سيل نستنج في الدرمس. ده الباثولوجي. يقوم ينعكس على ايه بقى ضوئيا؟ طيب لما بتيجي حضرتك تشغل الدرموسكوب، اتفقنا ان في بولارايزد لايت ونون بولارايزد لايت، الكلام ده شرحته بدل المره كتير، وقلنا ان النون بولارايزد لايت هينزل على اي سطح يرتد لعين حضرتك، يطص في عينك، يعمل لك حاجه اسمها سيرفيس جلير، مش هتشوف حاجه. النون بولارايزد لايت يعني ايه؟ يعني الضوء غير موحد الاتجاه وغير موحد الشكل، زي ضوء الشمس او ضوء المصباح اللي انا قاعد فيه ده، بينزل يرد على السطح، يطص في عينك، تقوم تشوف الشيء وتحاول تشوف لونه الظاهري وحجمه، ده الطبيعي. ايوه. فعشان كده لما بيجي الشمس او اشعه شمس تنزل على سطح البحر او سطح الميه، بترد، انت ما بتشوفش اللي في قعر الميه، الا لازم بزاويه معينه، والشمس تكون وقت الغروب كده معينه، ممكن تشوف الرمله اللي تحت سطح البحر، ان الضوء نزل بزاويه شويه، يخترق حبه، يوريك ما دون.
طيب يعني النون بولارايزد لايت هنا احنا هيرد وتشوفه بالشكل ده. لو استخدمت البولارايزد لايت اللي هو ضوء موحد الاتجاه والاضواء او الموجات اللي في اتجاهات مختلفة هعزلها بفلتر، هيبدأ يمشي لحد ما يضرب في سطح الشيء اللي بتشوفه ويخترق سطح المية دهوت، ويحاول يمشي جوه شوية ويرد لك، تقوم تشوف بشكل اعمق شويه، او الانفراستراكشر. فهي دي الفكره للدرموسكوب على الجلد. فلما استخدم البولارايزد لايت هشوف ما دون سطح الابيديرمس اللي هو النستنج بتاع الكيراتينوسايتس دي. طب وهتشوف لونها ايه؟ احنا قلنا في قواعد للالوان في الجلد، كلما كان البيجمنت سطحيا كلما كان درجه اللون ايه؟ بلاكش، اسود. لو اللون شويه في الابيديرمس واقع لجوه شويه هشوفه براونش، زي حالات الفريكلز شوفها براونش لان البيزل سيل لاير هي اللي فيها البيجمنت. طب ولو الميلانوسايتس او البيجمنت دي موجوده جوه هتبدا يحصل ما يسمى بالتندال افكت وتشوفها بلوش لونها مزرق. حلو الكلام. بس كل ده عشان اشرح لك يعني ايه تندال. طيب يبقى انا بشوف البلوش جلوبيولز ده بيكوال ايه في الباثولوجي؟ السيلولار نيستنج اللي بيحصل من البيزل سيل لاير اهو، هو ده، بس عليها قشره. يعني انا ما كنتش محظوظ في لقطه الصوره، على فكره الصوره دي احلى من اللي في الاطلس. انا رجعت اطالس درموسكوب كتير وقليل، شفت كتير، فالصوره بتاعتي ده هي احلى. انا اتوقع كده، واضحه، كل حاجه فيها واضحه. بس يمكن انا مش محظوظ في الجزء الابيض ده، قشره ولا حاجه. كان ممكن لازم اعملها بكحول كده. ماشي. فايه دي لونها بلوش جرايش، ما بين الجراي والبلو، وجلوبيول واضحه كبيره اهي. دي يبقى لما اشوف دي او دي اهي اللي تحت اللي هي الساعه 7 ديت تشوفها ايه؟ ديت بلوش جراي نوديول، او بلاش نوديول دي، خلينا نقول جلوبيول احسن، مصطلح او الترمينولوجي بتاع درموسكوب افضل. يبقى ده بيكوال ايه؟ بيكوال النستنج شويه بي سي سي واقعين في قعر الدرمس كده. طيب امال ايه المزرق ده برضو وصغنن؟ يبقى دي مش جلوبيولز، هنسميها دوتس. دي يمكن جلوبيول شويه برضو على كبيره اهي، ودي على كبيره، لكن دي ممكن دوتس. وزي اللي فوق دي دوتس اهي، واضحه. دي جلوبيول شويه. الناس اللي بترسم يا اخوانا، يعني انا مش في ظل الاندماج انا الاقي ناس بترسم، حاول بقى اشيل اللي رسموه. بيطلع منين ده؟ من هنا كلير. تمام. فالكور دي اهي، او عفوا انا اسف، الالوانات الخضراء دي، يعني دي جلوبيول اهي، وفي هنا بس جلوبيولز صغننه شويه، نبدا نسميها بقى دوتس. زي دي اهي برضو، دي جلوبيولز اهي اللي على السهم، ودول دي جلوبيول كبيره واضحه اهي وكده. لما انا اشوف المنظر ده خلاص هي دي بترمز للسيلولار نيستنج في الدرمس. مفهومه وواضحه؟ عينك ما تحودش على حاجات تانية، ركز بس في الجلوبيولز وهنرجع نشرح كله، ما تبصش على الفيلد كله يعني. طيب انا حطيت لك الصورة الكرتون والصورة الحقيقية مع بعض ونتشارك الرؤى. ده اربورايزد بلاد فيزلز، دي اربورايزد بلاد فيزلز، حلوة جدا. دي ألسر، الحتة الحمراء في الكرتون انا ما عنديش هنا ألسر، لسه ستيل انتاكت نوديول. الاش ليف ده ما هو مش لازم يبقى لونه اخضر، يعني هو لونه براونش، بنشوفه براونش مش اخضر. هي مرسومه اخضر عشان يقول لك شبه ورقه الشجره، لكن اهو تفرعات شجريه لا مركزيه، جزء زي الجزء ده كده، تفرعات شجريه لا مركزيه. امال لو مركزيه تبقى اسمها سبوك ويل، زي الجزء اللي هنا ده، قارنه بالجزء ده. تمام. هتحس ان في سنتر كده
وحواليه يعني بني شويه وحواليه بني فاتح، بني شويه وحواليه بني فاتح. ده اللي هو بيسموه السبوك ويل. ودي الجلوبيول ودي الجلوبيول. الوايتش او الجرايش وايتش ستراكشر اللي هو في الكرتون ده موجود هنا وهنا وهنا. لحد دلوقتي برضو ما بتتلخمش، بس حاول تقارن بين صورة الكرتون وصورة الحقيقة، هتلاقيهم قريبين قوي على فكرة، قريبين قوي. ولا انا بيتهيألي؟ هم. اظن قريبين خالص، الصورة واضحة، الصورة بتنطق يعني. طب بص لدي، جلوبيولز كبيرة ودوتس صغننة. جلوبيولز كبيرة اهي وزي دي، ودوتس صغننة زي دول. طيب يبقى قلنا الجلوبيولز والدوتس، بس هي الفكرة كلها في فرق أحجام، وقلنا شكل اللون الأزرق علشان التندال إفكت. أمال إيه الأش ليف ستراكشرز؟ والله أنا حطيت الصورة دي كده أقول لك في الحقيقة هي ممكن تتوهك بس تربطك بالباثولوجي. هو الأش ليف، أنت دلوقتي الباثولوجي بيبقى عبارة عن نستنج تشوفه كده، وتلاقي بين النست والنست ارتفاكت. ارتفاكت كأنه يعني هو مش ارتفاكت، بيسموه ريتراكشن. تحس ان في تباعد او حته او سبليتنج ما بين كتل الخلايا دي. انسى اللي انا قلته. بص، الاشليف يعني ورقه شجره، دي الاشليف. فهو هنا تفرعات شجريه لونها براونش، مش هتلاقي لونها اخضر، اكيد هي لونها براونش، علشان بس الناس احيانا بتركز في الكرتونايزد ايمج وتفتكر لونها هيطلع اخضر. لما بتشوف الاش ليف، انا هرجع بس للصوره اللي فاتت دي معلش. لما بتشوف الاش ليف خصوصا في البريفري اوف ذا ليجن، على فكره دي صوره تانية لحاله تانية، وهقول لكم الحاله دي اكتشفتها ازاي، مش نفس الصوره الاولى. لما تشوفها كده وما تلاقيش الجلوبيولز الزرقاء واضحه، اعرف ان انت قدام سوبرفيشال بي سي سي اللي هي بتنتشر سطحيا. ما فيش نستنج عميق في الدرمس تقوم تشوف التندال افكت البلوش. فلو انت شفت المنظر ده في البريفري بتاع الليجن، عبارة عن تفرعات شجرية لونها براونش كده وسنترلس. سنترلس يعني ما فيش سنتر غامق درجة جوه لونه، يعني تحس ان هي درجة الكلر واحدة، يبقى احنا قدام ايه؟ قدام سوبرفيشال بي سي سي. ده مهم جدا. طيب امال السبوك ويل؟ السبوك ويل قلنا حته سنترال بدرجه لون وحواليها ايه اهو، يعني radial projections that surround a central darker point زي المنظر ده. ودي حاله تانية خالص بس عشان تبقى الامور اوضح لعينيك، تمام؟ زي دول الحاجات دي. لكن الاش ليف زي دول. خلاص، شايف دول اللي انا بشاور عليهم؟ دي اش ليف، دي ورقه شجره بس سنترلس، لكن هنا في سنتر موجود في سبوك ويل. في الحقيقة هي مرقعة لغوية يعني، بس عشان نبقى متفقين، هو ده زي ده تمام، بس يمكن السبوك ويل شوية الحتة اللي في النص نزلت جوه الدرمس اكتر، فادت درجة لون شوية براونش عن التانيين. فكل ما اللون يبقى اسف، كل ما البيجمنت تبقى سطحية، كل ما اللون يبقى براونش بزياده تقيل. كل ما البيجمنت لسه في الابيديرمس بس تحت شويه، يبقى براونش خفيف. وقع جوه الديرمس بقى بلوش او بلوش جرايش. ده مهم. الاربرايزنج بلاد فيزلز واضحه جدا اهي، رجعنا تاني للحاله الاولى. كل دي صور حالات موجوده بالدرموسكوب، في حالات كتيره شفناها. فطبعا يمكن المنظر اللي قدامي ده هو اكتر منظر مجمع، يعني في شويه سبوك ويل هنا وسبوك ويل هنا، في جلوبيولز هنا اهي كتيره قوي، في دوتس بلوش دوتس في الاربرايزنج بلاد فيزلز، في الوايتش جريش ستراكشرز اللي هي دهيه اللي في النص، يعني مجمع.
الالسريشن ممكن تشوفه، يعني دي كانت حاله ايرلي بي سي سي وجات لي في البدايه. هوريك الصوره الكلينيكال بتاعتها عامله ازاي. خليكم معايا كده لحظه يا جماعه. دقيقه واحده اقفل بس الموبايل. فديت انا بعتذر معلش كنت بقفل. فديت حاله هوريها لكم كمان شويه كلينيكالي، جايه بايروجن فيري سوبرفيشال ايروجن. فلما تشوفها بالدرموسكوب تلاقي عباره عن ايروجن، وفي شويه كده بيدد بريفري، يعني تحس ان الصوره مصغره للكلينيكال، لكن مش هتلاقي فيها بلوش او بلوش جراي جلوبيولز او الكلام ده، لانه لسه ستيل ايرلي. فانا ليه حطيتها؟ علشان مش شرط تلاقي كل الايفنتات اللي احنا قلناها دهيت موجوده. أه حته الشايني وايت بلوتشز اللي موجوده في السنتر بنسميها بقى شايني وايت بلوتشز او شايني وايت ستراندز، اللي هي الحاجات اللي زي دي. وقلنا دي من الحاجات المميزه في البي سي سي، وبيبقى في حاجات شبهها شويه في الميلانومز، وساعات يسموها ريجريشن ستراكشر. طيب نرجع للحاله كلينيكال، ودي الحاله اللي جات لي كلينيكال اهو، وبدون درموسكوب انسى، بدون درموسكوب انسى في الحقيقه. أه طب ايه رايك في الحاله دي؟ انا جات لي الحاله دي كلينيكال، هي دي اللي كانت صورتها انا عرضتها من شويه اهي، دي صورتها بالدرموسكوبي، لسه فيري ايرلي، بس سبحان الله الالسريشن واضح، الايدج تحس انه مدي على بيدد ايدجنج شويه، وفي تلانجكتيزيا او اربرايزد بلاد فيزل واضح في النص اهو. يبقى انا عندي كرايتيريا سفيشنت ان انا على الاقل اشك ان دي بي سي سي، يبقى من حقي ان انا اشيلها اكسجن واحللها. ولما تشوفها انت بالحجم ده جايه لك كلينيكالي، ممكن تدي اكسجن على طول على طول. جراح بلاستيك سيرجن كويس يقوم شايلها بسيفتي مارجن ونحللها، لان حجمها صغير. الحاله دي انا عرضتها زمان زمان زمان. الحاله دي ما انساهاش ابدا. كانت مريضه 32 او 33 سنه، وكانت جايه لي طبعا ده في الاناتومي، ده الشيست مطرح ايدي هنا. ال البنت دي كانت جايه لي عندها دبل تشين، وعايزه تشيله باللايبوليسيس. يا دكتور انا سمعت عن اذابه الدهون، وسمعت ان انت شاطر وعايزه نشيله. والله العظيم الحاله كانت بالشكل ده. طيب يا ستي هنشيلهولك، يلا هنعمل بقى، يلا السيشن تعالي يوم كذا ونعمل ويلا. جهزت الحاجه اللي هحقن بيها، والست طبعا دي ست محجبه، فبتشيل الايه الشاول بتاعها من هنا اهو. فعيني جت على الجزء ده، بقول لها هو ايه ده؟ إيه اللي عندك في صدرك ده؟ قالت لي لا يا دكتور ما تشغلش بالك، ده دول 3 وحمات عندي من وانا صغيره. نصا 3 وحمات؟ 3 وحمات ازاي؟ يعني انت عندك مثلا ادي وحمه 2 3، هو دي وحمه اللي في النص دي؟ قالت لي اه. قلت لها طب انت مش ملاحظه انها وحمه كبيره شويه؟ ما هو العيان يعني انت ممكن هيستوري العيان ممكن يبقى ضايع، يديك داتا ضايع. قالت والله يا دكتور وانا ملاحظه انها بدات تكبر بقالها فتره، بس هي وحمه ما تشغلش بالك، يلا بقى احقني علشان انا عايز ده. قلت لها احقنك ايه؟ بلا حقن بلا نيله، احنا لازم نشوف ايه اللي عندك ده الاول. فدي اللي صورتها بالدرموسكوبي اهو. فين مش دي اللي هي دي، تمام. اللي هو انا ما شفتش غير اش ليف بيجمنت، اش ليف ستراكشر وشويه تلانجكتيزيا، بس ده اللي انا شفته. قلت لها لا انسي، احنا هناخد باثولوجي. فالحاله دي قمت واخدها بانش وطلعت بي سي سي. وعلشان كانت سوبرفيشال بالشكل ده،
درموسكوبي بتاعها سوبرفيشال، وكلينيكالي هي سوبرفيشال، وبالباثولوجي سوبرفيشال. انا عالجتها بالكرايوثيرابي. الحاله دي ما اتشالتش جراحه، بالكرايو، والنتيجه كانت زي الفل، الحمد لله، راحت خالص. لكن انا حبيت اجيبها لكم علشان اعرضها. وبكده انا يعني عرضت البيزك نوليدج بتاع البي سي سي. لكن احنا هنسيف، ماشي. احنا بقى هنعرض حاجة تانية. انا ما خلصتش الويبينار لسه. مجموعة الحالات ده هي انا عرضتها في الديرما بلانيت كامب اللي كان في بورسعيد في شهر 7 المنصرم، شهر 7 اللي فات ده. حلو. وكانت دي 6 من كيسز، وعنونت ليهم بالعناوين دي. يعني كانت الحالة الأولى العنوان اللي هو المانشيت بتاعها history of concern. العنوان الثاني أو مجموعة الحالات الثانية over trusting، الأوفر كونفيدنس. دي حالة كذا سهلة. العنوان الثالث كان see nothing syndrome، كانت مجموعة حالات. والعنوان الرابع كان present in books absent in mind. ده كان يعني كل عنوان من ده كان يشتمل تحته مجموعة من الحالات. أنا نقيت بقى منها اللي يمشي معانا النهاردة، مع شغلنا النهاردة، اللي هو العنوان التاني، الأوفر تراستنج. ونبتدي. بص يا سيدي، البنت دي أو المدام دي 27 سنة، جاية بتقول لي بص أنا الكلكوعة دي موجودة عندي، ولا بتوجعني ولا بتهرشني، وشكلها مش عاجبني وعايزة أشيلها. خلاص، دي الحالة الأولى. طيب الحالة الثانية، أنا مش هخلص لك الحالة الأولى، أنا هخش على الحالة الثانية على طول. مدام 35 سنة. هو الحالة الأولانية دي صحيح باي ذا واي يعني. أنت تتوقع إيه بالعين المجردة وبقالها فترة طويلة for many years، وجاية لك هنا وبتقول لك ده أنا مولودة بيها أو موجودة من معايا من صغيرة، أنت هتشك في إيه أو هتشخص إيه؟ دي نيفس. لا مش بلو نيفس، دي كونجينيت، عفوا دي ميلانوسيتيك نيفس، وكومباوند دي كومباوند ميلانوسيتيك نيفس. خلاص سهله. طيب المدام اللي بعدها دي جايه لك بليجن مشابه وهنا اهو، وقالت لك ده بقاله معايا many years دكتور اتس اجلي ليجن اي ونت تو ريموف ات. برضه بالمنظر العام هتقول ايه؟ دي كومباوند نيفس، بنشوفها كتير دايما في النوز والبارا سنترال اريا والحتت دي. خلاص. طيب دي الحالة الثالثة. بص جاية لك بواحدة باتنين، وجاية تقول لك ده بقالهم معايا سنين. ايه رأيك؟ مش اللي في المناخير دي بتبقى كومباوند نيفاي؟ طب واللي فوق دي كومباوند نيفاي ولا ايه؟ طب ودي الحالة الرابعة، جايه لي هنا وبقالها سنين. على فكرة انا ما بلعبش في الهيستوري، انا بقول لك الهيستوري كما جالي، وهو ده فكرة ان انا اعمل عنوان واجمع الحالات دي مع بعضها، اوفر تراستنج. فبرضه دي شكلها ايه؟ كومباوند نيفس. يبقى التول بتاعت حضرتك هنا هيبقى الجولدن تول، هو الدرموسكوب. بذمتك هتقدر تبت الرأي بشكل قوي وشكل اكيد بدون درموسكوب؟ كان زمان باثولوجي بقى، خدها شيف وابعتها باثولوجي من قبل الدرموسكوب. الدرموسكوب يقول لك دي تتاخد دي ما تتاخدش، دي بسيطه، دي كومباوند نيفس ما تعملهاش حاجه، لا دي انا شاكك فيها، خدها باثولوجي او على الاقل اعمل لها اكسجن او شيلها. بس فالماجيك تول الصغننه دي هي اللي هتقول لك تعمل ايه. طيب انا بقى جه في بالي ابحث مع الشرطه. كان زمان بروايات مصريه للجيب للناس المصريين اللي متابعين ده زمان، كنا نشوفهم اللي هو فلاش وسماش وحاجات كده عجيبة. حد فاكر الكلام ده يا جماعة؟ كانت روايات ورجل المستحيل والحاجات دي كنا بنقراها وكانت جميلة.
ويعني حاجه كان في منها حاجه اسمها فلاش، اعداد كده اسمها فلاش. كان يجي يقول لك ابحث مع الشرطه، يقول لك ابحث عن اللص الخطير إذا علمت أن له وجها نحيفا وعينين ناعستين وأنفا دقيقا. هو ده اللي احنا بنعمله في كلية الطب في قسم الأمراض الجلدية والتناسلية، لما تدرس درموسكوبي ويقعد يقول لك بص خلي بالك لو لقيت كوميدونز وموث ايتن بوردر ولقيت برين لايك ستراكشر ده تيتو باسيبوريك كيراتوزس. خلي بالك لو لقيت الداركش او البلوش جرايش جلوبيولز واربرايزنج بلاد فيزلز ومش عارف ايه يبقى ده بي سي سي. خلي بالك لو لقيت ابنورمال بيجمنتيشن واسيمتري وبلاد فيزلز يبقى ده ميلانوما. ابحث مع الشرطه. والله الناس دي كانت سابقه زمانها زمان. ما احنا بنشتغل كده. وانا عرضت المحاضره في المؤتمر كده قدام اساتذتي وكلهم ابتسموا وكانوا مبسوطين. قال لك والله هي فكره فعلا ما احنا بنعمل كده. فانا بقى حضرتك هقول لك ابحث مع الشرطه معايا في الاربع حالات اللي انا لسه عارضهم لحضرتك دلوقتي، وكلها عباره عن داركش نوديولز موجوده في النوز وموجوده في البارا سنترال اريا في فيس اوف ليدي تقريبا سنهم ثلاثينات اربعينات، وكلهم بيقولوا ده الحاجات دي بقى لها سنين. فانا عندي كيس نمبر 1، كيس 4، كيس 3، كيس 2. وكنت قاصد ان الترقيم يبقى ملخبط عامل زي الثلاث ورقات علشان اقول لك ان ده درموسكوبي بتاع مين، او على الاقل فابحث مع الشرطه. هو انت ايه الحاجه اللي اشتبه فيها؟ سيبك من النيفاي، خليني في المتهم اللص. اشتبه في رقم مين؟ كيس نمبر كام اللي اشتبه فيها؟ حيث ان له عينين دقيقتين وانفا مطولا وشرزا احمرا وزملكاوي. هيبقى مين؟ يبقى احمد نوح. الناس كلها بتقول وفي اجماع على رقم 4. طب بص ما تستعجلش. طب هل في حاجة تانية؟ ما تستعجلش. طب خد دي، انا هجيبهم لك اتنين جنب بعض بصورة اكبر اذ لربما تغير رأيك. بذمتك ده حاجة بناين ولا حاجة اطلع يا لص يا خطير اطلع من دول؟ انا شايفه بناين. شايف ان كلها نيستنج من ميلانوسايتس واحجامها متقاربة ومفيش بلاد فيزلز ومفيش داركش ولا بلوش ولا حاجة، كلها براونش ويعني كلها بيجمنت عادية، لكن مفيش فيها حاجة بلوش، مفيش بلاد فيزلز، مفيش حاجة وايتش او جريش ستراندز او ريجريشن ستراكشر او حاجة. فده براءة. طب والتاني ده ريتيكولار بيجمنتيشن جميل وظريف ومفيش برضه لا بلاد فيزلز ولا اي حاجه ومفيش اسيمتري تقريبا والدنيا ظريفه، يبقى براءه. طب دول ايه رايك في ده؟ بريء ولا مش بريء؟ ممكن واحد يشك شويه يقول لك خلي بالك اصل انا مش مرتاح، هو اللي انا بشاور عليه ده بلاد فيزل؟ طب وهل وجود البلاد فيزل، ودي مهمه كويس ان انا هقولها دي، اي بلاد فيزل اي كابيلاري صغنن تحت الدرموسكوب انا هخاف منه؟ طب ما انت طبيعي الفيس يبقى فيه مش بس كده، ده اي تنتنج ليجن في الفيس ممكن تلاقي عليه تلانجكتيزيا. اي تنتنج فيس، اي تنتنج ليجن في الفيس. لكن الاربورايزنج بلاد فيزلز يعني معناه جرم من البلاد فيزل وعابر للقارات، يعني جاي من حته رايح في حته. زي المنظر ده. المنظر ده هل هو تيبيكال؟ انا اقول لك لا مش تيبيكال قوي. اصلا ممكن نختلف على الدوتس دي، هي جريش بلوش ولا براونش؟ مش عارف بس اشك فيها. البلاد فيزل ده بتخنه ده هل اقدر اشك فيه؟ انا لازم اشك فيه. طب الوايتش ستراندز دي وايتش ستراندز ولا حاجه نورمال زي اللي هنا ده نورمال سكين؟ لازم اشك فيه. يبقى رقم 4 متهمه. الحالة دي أنا ما انساش حالاتي أبدا، لما جات لي من 10 سنين ما بنساهاش سبحان الله. الحالة دي بقى أنهي اللي هي المدام دي.
المدام دي نشأت بيني بقى وبين عيلتها علاقة وطيدة جدا، وعارف اللي هو يعني طبيب العيلة دلوقتي أنا. ليه؟ لأن الحالة دي كانت بتقسم اللي هو أقسام، يعني أيمان مغلظة، إن أنا عندي دي من سنين سنين سنين، ده من وأنا صغيرة وهي عندي. يا ستي يعني ما كبرتش في الفترة الأخيرة حبة كده، ما اتغيرتش حبة كده أبدا. طب يعني بس مش كده أبدا، لدرجة إن أنا شكيت في نفسي، ومعايا الدرموسكوب بالمنظر ده اهو، ده الدرموسكوب. وبقيت قاعد محتار، وصورت الدرموسكوبي وقلت لها بس انتظريني في الاستراحة، ونزلت الصورة دي على الايباد وقعدت اتفرج واكبر واصغر وابص. طب اعمل ايه؟ ما انا عايز اطلع بديسيجن. انا بفتكر مجلة فلاش اللي انا عمال اقولها، انا شايف الحرامي اهو، ده عينيه كبيرة، وفي وفي حاجات، ده في بلاد فيزلز عاملة ازاي، ده يا جماعه دي بلوش. طب تعالى كده يا فلانه المساعده بتاعتي، انت شايفه دي ايه؟ انا بحكي لكم كما حدث معي، يعني زي ما انا حصل معايا، فمش بألف يعني، والله هذا حدث يعني. طب ده انا شايف دي مدي على سبوك ويل شويه، طب اكبر، طب اصغر، طب اعمل ايه؟ ما انت لازم تطلع بديسيجن في الحاله دي. فكان معايا طبيب متدرب، مش من التيم بتاع عيادتي، كان اسمه الدكتور محمد، معرفش هو جايز يكون معانا على الويبينار دلوقتي، الله اعلم. محمد ده كان راجل متدرب من الصعيد، من الناس المحترمه، وكان معايا. قال لي يا دكتور ايه بقى؟ قلت له بص، الصح صح، الدرموسكوبي ده مش مريح. قال لي اه. طب نبعتها الجراح؟ قلت له مع المدام دي والبرسوناليتي دي لا، دي هتروح مش هتيجي. الحاله دي هناخد لها بانش بايوبسي. قال لي بانش ازاي ده هنا؟ قلت له هو كده، هيتاخد لها بانش بايوبسي، انا اللي هاخدها بنفسي، ولازم نعرف دي هل دي بي سي سي ولا كل ده مسليدنج، وان ده تنتنج ليجن، ان دي كومباوند نيفس مثلا عاديه وتنتد كده، فالبلاد فيزلز ستريتشت فوق منها، فايه هنشوف، لازم بانش. فجبت بانش وخدتها. حلو. والمدام دي راحت ما شفتهاش تاني خالص. وعلى فكره الباثولوجي ده بالذات انا ما شفتوش، بعته لاستاذنا الدكتور حسين، قلت لها تروحي للدكتور حسين بالعينه اهي، وتجي لي بقى الاسبوع الجاي. ما جاتليش. ومرت على الحاله سنه، سنه كامله. المريضه جات لي بعد كده، طبعا سيبك من الكرتون ده، يعني الكرتون ده انا بس هقول لك حاجه وبعدين احكي لك القصه. انا عايز اقول لك الاشليف دايما ده بيبقى في البريفري، في السوبرفيشال بي سي سي ومع السبوك ويل، يعني ما تلاقيش فيه بقى البلوش جلوبيولز ونوديولز. ولما تلاقي بلوش جلوبيولز ونوديولز واربرايزد بلاد فيزلز يبقى دي نوديولو، نوديولوس، انا اسف، ulcerative nodular بي سي سي او نودولار بي سي سي، مش مهم. اهو احط لك بقى كرتون جنب اللي انا شفته، والحاله دي انا ما هو ابص اقول يا جماعه دي جلوبيولز اهي، والبلاد فيزلز اهي، ده بي سي سي، والوايتش الحاجات الوايتش دي. وجات لي بعد سنه المريضه، بص دي الصوره قبل البنش، ودي بعد سنه بعد البنش. انت متخيل؟ الحاله دي ما عملتش جراحه ولا عملت كرايو ولا عملت حاجه، ده انا عملت لها بنش بس. انا مش بدعي ان البانش ثيرابيوتيك، بس انا عايز اقول لك ده حدث بالفعل، حدث بالفعل. وبين الصوره دي والصوره دي فتره سنه. بص دي صوره الدرموسكوب قبل، ودي بعد، يعني دي قبل البانش ودي بعد البانش. لسه هنا شايف الاجزاء دي كل ده نستنج. فالبانش من الثيرابيوتيك، البانش شال بالك من الليجن ده او من التيومر ده، لكن ده مش ثيرابيوتيك يا حبيبي، ما هو موجود اهو على البريفري اهو لسه، يعني لو سبتها ممكن ترجع تاني. بس ده بيدلل ان المريضة ما كانتش كذابة. المريضة اما قالت دي بقالها سنين يا دكتور اي سوير، ان هو من الحالات النادرة اللي very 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 slowly growing BCC.
ده حدث بالفعل، زي الحاجات اللي بيعملها الدكتور ماجد الشيخ على الفيسبوك حدث بالفعل. بص بقى الباثولوجي، الحاله دي دوكيومنتد. انا نسيت الغي اسم المريضه، ما حدش يدقق هنا بعد اذنكم. نودولار بيزل سيل كارسينوما. العيانه دي بقيت انا الطبيب الروحي للعيله. المريضه دي كانت من مدينه العبور، بعتت لي كل قرايبها تقريبا اللي عندهم نيفاي. ما هي ايقنت، وست كانت مثقفه وعارفه ان ده باثولوجي، وطلع بي سي سي. طبعا احنا اتعاملنا بعد كده، قمت باعتها بقى بعد كده للموز مايكروجرافيك سيرجري لحد صديقي، واقنعتها جراح تجميل. قلت لها بصي، هو ده هي معتقده ان البانشنج كان ثيرابيوتيك. قلت لها لا، ده احنا كان بس بنحلل علشان بالعربي نشوف الدنيا فيها ايه، وانت غبت عني سنه وده خطأ منك، ولكن الله سلم، ولكن الله سلم. فحضرتك هنعمل الاجراء كذا وكذا وكذا. والست انصاعت جدا وعملت الاجراء ده، بس ما معيش صورتها بقى بعد خالص، وبقت تمام التمام. طيب بعتت لي بقى كل قرايب عيلتها اللي عندهم نيفاي في وشهم. اوعى تكون روحوا للدكتور احمد نوح، ده انا كنت معتقده ان دي نيفس، وسنين طويله عايشه بيها انها نيفس، وبالتالي طلعت بقى مش والله. وبقى تجيلي مرضى يا عيني كومباوند نيفاي. يا جماعه انتوا سلام والله يا جماعه. وبثت الرعب في قلوب المحيطين. كانت يعني حاجه في قمه كل ما افتكر اللي حصل ده اضحك. ده صورة الليجن بعد البانشنج، وده قبل. وطبعا البانشنج على فكرة لو اتاخد بشكل جيد ده احيانا بيبقى ثيرابيوتيك، ده احنا بنعالج بيه الاكني سكارز. الناس بتخاف من البانشنج ليه؟ انا مانيش فاهم. ودي الحالة، وده سبب العنونة. ده العنونة في موضوع الاوفر كونفيدنس والبحث مع الشرطة، او الاوفر تراستنج. وعرضت المجموعة دي في الاقصر ديرما بتاع بورسعيد اللي فات ده. أرجو أن الرسالة تكون وصلت، وأنا استدعيت هذه الحالات لأنها تتطابق مع موضوع اليوم، وهو الدرموسكوبي اوف بي سي سي. واديك شايف اهو. واحيانا نقعد نتنح، بس لا، فيها كل الكلينيكال، عفوا الدرموسكوبيك كرايتيريا بتاعه الايه، وادي الحدوته بتاعه مدام برلانتي، كان اسمها مدام برلانتي. انا لحد كده هقف، وأشكركم شكرا جزيلا على حسن الاستماع. وإن شاء الله نكون معاكم بقى في ويبينارات قادمة، وفي الاكتيفيتيز بتاعة الديرما بلانت إن شاء الله اللي جاية وعلى المحك. خلاص كلها أيام للمحفل السنوي بتاعنا. أشكركم شكرا جزيلا. اعذروني على التقصير لو ما بردش على الحالات قوي على التليجرام للانشغال العام، والله عذرا. وهرفع الحالة دي إن شاء الله على اليوتيوب، بس هحاول أعمل بليرنج لاسم المريضة اللي اتذكر في الريبورت، علشان ده غلط يعني. أشكركم شكرا جزيلا، أشوفكم على خير. تحياتي لكم جميعا. أرجوكم يا جماعة ذاكروا كل كلمة، وربنا ينفعنا بكل كلمة ونطبقها على مريض، إذ لعلها تكون المنجية يوم العرض على ربنا سبحانه وتعالى ويوم الدين. أشكركم شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.